إذا بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله. نتمنى من الله تكونوا على خير بخير وليداتي، ومرحبا بكم في لايف جديد إن شاء الله، اللي هو الحصة الثانية ديال الدرس الثاني من ترون كومان انترناسيونال، واللي هو الكالكول فيكتوريال دون لو بلان. البارح شفنا لا ديفينيسيون دان فيكتور، وسي شفنا لا سوم دو دو فيكتور، وشفنا لي تخوا كا كي اكزيست ومنهم علاقة شال. شفنا اوسي ليغاليتي دو دو فيكتور، فوقاش يمكن لي نقول بلي دو فيكتور سون ايغو، داكوغ. واليوم ان شاء الله بحول الله وقوته غادي نزيدو نكملو اللايف ديالنا. غير غادي نشوف بلي اللايف مزيان والصوت مسموع، وننتظروا شويه كيف العاده باش يلتحقوا بنا الاخوان ديالنا الاصدقاء، باش نديرو الدرس ديالنا ان شاء الله بحول الله وقوته. فوالا اللايف راه كاين مزيان. نتهضر يبان لي اللايف في التليفون. ان شاء الله بحول الله ننتظر غير يلتحق شي واحد من الاصدقاء باش نبداو بحول الله وقوته، وغادي نكملوا الشرح ديال الدرس دائما. هاد المره غادي نشوفوا l'associativité ou la ندوزو directement la multiplication d'un vecteur par un réel. صافي ندوزو المultiplication d'un vecteur par un réel. على بركة الله. مازال ما بان لي حتى شي واحد من الاصدقاء ديالنا. اليوم ان شاء الله بحول الله وقوته كيف ما قلت غادي نديرو اسيدي multiplication. فوالا دونك غادي تكون عندنا multiplication d'un vecteur par un réel. Alors multiplication يعني الجداء، الضرب، غادي نضربوه في واحد العدد. داك العدد عندنا ثلاثة الحالات ممكنة، ياك؟ يا اما العدد كيساوي صفر، وهذه ما خصناش نصوبوها. علاش؟ لان اي متجهه ضربناها في صفر غادي نلقاو المتجهه المنعدمه، لو فيكتور نول. اهلا بنتي رحاب، الله ينجحك، الله يعطيك الرضا. دونك الدرس ديالنا غادي نشوفوا واحد او، دونك سوا او ان فيكتور، داكوغ، سوا او ان فيكتور ou cas un réel non nul. et cas un réel يعني عدد حقيقي، un réel non nul غير منعدم. من كنقولوا باللي on définit واحد الفيكتور كا يو، يعني خدينا الفيكتور كا، الفيكتور عفوا يو، وضربناها في العدد كا، داكوغ. هنا عندنا جوج الحالات، يا اما كموجب او لا كسالب، ولكن حتى هاد النتيجه اللي غادي تخرج لنا من كنضربوا المتجهه في عدد راه الريزولطا اوسي ان فيكتور، حتى هذا غيكون عندنا ان فيكتور، النتيجه ان فيكتور. لان من كنقولوا مثلا المسافه هذه غادي تكون كتساوي القيمه المطلقه ديال العدد ك، لان العدد ك ان غيال، والغيال يعني العدد يقدر يكون سالب يقدر يكون موجب. اذا هنايا هذه القيمه المطلقه، هذه مازال ما شرحناهاش، غادي نكتبوها ونعقلوا عليها. هذه مازال ما جات نوبتها باش نشرحوها، كتسمى لا فالور ابسولو. صافي هاد لا نورم غادي نشرحو من نبغيو نديرو التمارين. وعندنا troisième caractéristique اللي هو لو سونس.
المنحى سيدي. وهنا في المنحى غادي يكون عندنا جوج ديال لي كا، جوج الحالات، يا اما كا موجب قطعا او لا كا سالب قطعا. صافي، يا اما كا عدد موجب يا اما كا عدد سالب. سمحوا لي نمسح هذه ما كتبتهاش مزيان. فوالا، كا عدد موجب او لا كعدد سالب. من غادي يكون عندنا كعدد موجب الوغ غادي يكون لو ميم سونس، ومن يكون عندنا كعدد سالب غيكون عندنا سونس اوبوزي، منحيان متعاكسان. صافي، دونك غادي نولي نشرح عافاكم. الدرس ديالنا او الجزء اللي غنشرحو دابا سي لا مولتيبليكاسيون d'un nombre ou là d'un vecteur par un réel. Oui? Multiplication d'un vecteur par un réel. إذا خدينا واحد المتجهة U وغادي نضربوها في واحد العدد K. بحال مثلا غتكون عندنا جوج U 3 U، راني غندير لي زيكزامبل باش تفهموا. هاد K هذا من غنضربوه في المتجهة، من غنديروا الجداء ديالو مع المتجهة، النتيجة اللي غادي تخرج لنا حتى هي غادي تكون متجهة. صافي، حتى هي غادي تكون متجهة ان فيكتور. ومن كنقولوا متجهة اذا خص يكون عنده ثلاثة المميزات، حيت البارح في التعريف من درنا الدرس قلنا سيدي المتجهة هي واحد العنصر د الرياضيات اللي عنده ثلاثة ديال المميزات. الاول لو سونس، الثاني لا ديريكسيون، والثالث لا نورم. وبديت هنا الشرح بلا ديريكسيون. قلت باللي المتجهة او والمتجهة الجديدة كا او غيكون عندهم لا ميم ديريكسيون، نفس الاتجاه، يعني غيكونوا متوازيان او لا على نفس المستقيم. وبالنسبة للمنظم، المنظم ديالو غادي يكون كيساوي القيمة المطلقة ديال كا، لا فالور ابسولي دو كا مضروبة في المنظم دو او. هذه غادي نشرحها لكم في التمارين غادي تفهموها اكثر. انا نعطيكم دابا دي زيكزامبل باش نفهموا اكثر. وبالنسبة لو سونس عندنا جوج الحالات، الا كان كا بوزيتيف او بيان كا نيجاتيف. صافي، الا كان عندنا كا بوزيتيف الوغ غادي يكون عندهم لو ميم سونس، كان كا نيجاتيف غادي يكون سونس اوبوزي، منحيان متعاكسان. وغادي نديرو ليكزامبل. صافي، غادي ندير ليكزامبل باش يمكننا نفهمو اكثر. الوغ اكزامبل، غناخدو سيدي كا ايغال 2. صافي، ليكزامبل الاول كا ايغال 2. الوغ حنا باغيين نصوبو عندنا المتجهة او والريزولطا اللي خصنا نلقاو اللي هي كا او، بمعنى كا غادي تكون كتساوي جوج، الوغ 2 فوا او. هذه هي النتيجة اللي خصنا نقلبو عليها. دونك المتجهة ديالنا هي هذه، على ها هي المتجهة او، وغنحاول نرسم بالاحمر المتجهة دو او. شنو كتقول لا ديفينيسيون؟ نرجع لا ديفينيسيون ديالي، نشوفوا اول حاجه لا ديريكسيون. او اي كا او elles ont la même direction، عندهم نفس الاتجاه. من كنقول الاتجاه الله يعطيكم الرضا البارح شرحناه مزيان، قلنا هو توازي. اذا خصني نرسم واحد المستقيم اللي كيوازي المستقيم او وكيدوز من او، اذا ما يكون الا نفس المستقيم. اذا بالنسبه لهذا غادي يكون نفس المستقيم، اذا حتى دو او غادي تكون على نفس الخط. غادي نبدا من الاصل ديال او وغادي ناخذ، دابا كنهضر على المنظم لا نورم، غادي ناخذ دو فوا او، جوج د المرات من او. اذا كنبدا الحساب دائما من الاصل. اذا ها المره الاولى وغناخذ مره واحده اخرى قدها. فوالا، وعلاش درتهم في نفس لو سونس؟ انا شوف هذه كلها هي دو او، هذه راني درت غير باش نشرح، اما المتجهه اللي مرسومه هي هذه اللي الفوق. صافي، دونك هذه غير بوغ ليكسبليكاسيون.
دونك هذه كلها هي دو U. وكيف كتلاحظوا باللي عندهم لو ميم سونس. هي المرة الأولى U هي المرة الثانية U. و elles ont le même sens. علاش أسيدي؟ parce que K c'est un nombre positif. ناخدو دوزيام اكزامبل. ناخدو أسيدي هاد المرة K égale moins 2. دونك KU غتكون كتساوي moins 2U. مزيان. إذا إلا كانت عندنا U هي هذه دائما، فوالا، la direction toujours la même direction donc غادي يكون même droite. طولو من الفوق ومن التحت. ودائما كنبداو الحساب كونسيرنون لا نورم. دابا المسافة غنبداو الحساب دائما من هنا، من الأصل ديال المتجهة U. غير هاد المرة ما غاديش يكون في نفس المنحى، ما يطلعش للفوق، غينزل لتحت، لأن قلنا من كيكون العدد ك نيجاتيف، من كيكون عندنا ك نيجاتيف inférieur strictement à 0 alors elles ont pas le même sens. عندهم منحيان متعاكسان. إذا غنجي هاد النوبة لتحت وناخد هاد الأولى مثلا، هاد الثانية، فوالا هاد المسافة بطبيعة الحال قد هاد المسافة قد هاد المسافة، وهذه هي موان دو U. بكل بساطة إلا كان عندنا كعدد موجب alors كيكون لو ميم سونس. فوايي مشاو في نفس المنحى. ولا كان عندنا ك نيجاتيف alors كيكون عندهم سونس اوبوزي. U غادي هكا و موان دو U غادي تكون غادي هكا. إذن هذا هو اللي خصنا نعرفو concernant le produit d'un vecteur par un réel. يا إما نفس المنحى يا إما منحيان متعاكسان. وكيخصني نرسم الشكل ديالي باش نستافدو اكثر. كنظن غادي نصوب شي تمرين، ولكن هنايا ما يمكنناش تعطيوني التصحيح لاننا غير في لاباج. دونك vous ne pouvez pas, je pense, par commentaire m'envoyer une image. Je sais pas, est-ce que c'est possible? Je vais essayer. Voilà, je crois que c'est pas possible de m'envoyer un commentaire par une image. C'est possible, je pense. Mohim, ça serait difficile, donc on va laisser la correction des exercices ou bien les exercices à la prochaine séance. J'espère avoir des questions par les commentaires. Si jamais vous n'avez pas compris quelque chose, avec sans problème, avec plaisir. يلا الله يعطيكم الرضا. انا غنتسنى شويه اللي ما فهمش يسولني. اذا هنايا دابا شرحنا multiplication d'un vecteur par un réel. ضربناه المتجهة في عدد. اللي قلت خصنا نعرفوه سي كو مين كنضرب واحد المتجهة في عدد الوغ النتيجة اللي غتخرج عندي حتى هي ان فيكتور. وفيكتور elle a trois caractéristiques: la direction, la norme, le sens. La direction, elles ont la même direction. La norme على حسب العدد ك، كنضوبل داك المتجهة على حسب العدد ك، وغنديرو لي زيكزارسيس باش نفهمو اكثر. و لو سونس هو اللي كيتبدل سي جامي عندنا ك نيجاتيف، ولكن غيبقى لو ميم سونس سي جامي اون ك بوزيتيف. داكوغ. دونك الا كان ك بوزيتيف لو ميم سونس، الا كان ك نيجاتيف دو سونس اوبوزي. ودرنا ان اكزامبل، on a multiplié واحد فيكتور U par K. La première réalisation, on a K est égal à 2 qui est supérieur strictement à 0. Deuxième réalisation, on a K est égal à moins 2 qui est inférieur strictement à 0. هنايا دائما كنبداو الحساب من l'origine du vecteur U وكنحسب جوج المرات، والمتجهة U كتكون داخلة في الحساب. داكور. باغ كونطخ هنايا غادي يكون لو سونس اوبوزي، وهاد المره ما كتكونش المتجهه U داخله في الحساب. alors c'est la multiplication d'un vecteur par un réel. Si jamais vous n'avez pas de questions, ندوزو لحاجه واحده اخرى اللي هي
milieu d'un segment. Définition vectorielle du milieu d'un segment. يعني العلاقة اللي كتجمع ما بين milieu d'un segment والvecteur. Pour le moment ما وصلنا حتى شي كومونتير وليداتي. Je sais bien que كاين عندنا مشكل ديال كونيكسيون. نتمنى من الله سبحانه وتعالى تكون الأمور مفهومة. Alors maintenant غادي نديرو définition vectorielle du milieu d'un segment. Alors d'abord, définition vectorielle du milieu d'un segment. Voilà. C'est quoi la définition vectorielle d'un segment? Tout simplement, il y a deux points distincts ديال le plan. عندنا هنايا A وعندنا هنا B, deux points distincts, نقطتان مختلفتان, وعندنا I milieu ديالهم, c'est-à-dire la distance est égale à la distance هذه. D'accord? إلا بغينا نخدموا لي فيكتور، إلا لاحظتوا معايا باللي الفيكتور إلا قلنا دابا هنا on a plusieurs conséquences. La première, le vecteur AI est égal au vecteur IB. Que peut me dire pourquoi? Parce qu'elles ont le même sens. Vous voyez AI, radia de A vers I, de gauche à droite, et IB aussi radia de gauche à droite. Concernant la norme, يعني المسافة, elles ont la même distance. Pourquoi? Parce que I le milieu ديال AB. إذا المسافة AI قد المسافة IB. C'est pas grave, نكتبو maintenant. غادي نقولو باللي عندهم même sens, même norme. علاش اسيدي même norme? Parce que la distance AI est égale à la distance IB. Ou aussi عندهم même direction, نفس الاتجاه. علاش اسيدي? Tout simplement parce que la droite AI parallèle avec la droite IB. Donc je peux dire que les deux vecteurs sont égaux. Aussi je peux dire que la distance ou bien le vecteur, donc انطلاقا من هذه نقدر ندير واحد النتيجة. نقدر نقول باللي AI est égal moins BI. صح ولا لا؟ ماشي moins BI وإنما moins IB. j'efface. Donc moins كتعني le sens opposé. Donc غادي تكون moins IB. AI est égal moins IB. On a AI comme ça, IB حتى هي comme ça. Non, غادي نكون عطيتهم نفس le sens. moins BI. باش يكون عندهم deux sens opposés. Donc هانتوما ها AI غادية de gauche à droite, BI غادية droite à gauche. Donc كتساوي moins BI. إلا جبنا هاد moins، إلا خدينا هاد moins BI ودوزناها لهاد الجهة، شنو غادي تعطينا؟ غترجع بلوس. Alors je peux dire que AI plus BI شنو غيبقى لنا في هاد البلاصة؟ vecteur nul. Donc هذه c'est une propriété اللي حاولنا نستنتجوها tout simplement من هاد la définition هذه. AI plus BI est égal vecteur nul. علاش؟ Parce que elles ont la même direction, elles ont la même norme, mais elles ont deux sens opposés.
بحال الا قلت لك جوج زائد ناقص جوج. داكوغ؟ الا قلنا 2 plus moins 2 c'est égal à 0. علاش؟ باسكو 2 بوزيتيف و moins 2 نيجاتيف، وحده فيهم موجبه والاخرى سالبه وعندهم لا ميم فالور، اذا من كنجمعهم كيعطيوني 0. دو ميم بالنسبه لي فيكتور، الا جمعتي دو فيكتور صافي، دونك نقدروا نقولوا هنايا، نقدروا نديروا هنا واحد الاستنتاج صغير، جو ميكسكوز فوالا. دونك نقدروا نديروا هنا واحد الاستنتاج بسيط، somme de deux vecteurs غيكون égal vecteur nul si seulement si، يعني بشرط شنو يكون عندهم même norme même direction ولكن sens opposé. درنا هنا واحد الاستنتاج، سي كو somme de deux vecteurs يكون est égal au vecteur nul si seulement si إلا كان عندهم la même norme la même direction ولكن يكون عندهم deux sens opposés. إلا جمعناهم غادي يعطيونا vecteur nul. دونك هذه هي déclaration ou bien définition vectorielle d'un milieu du segment. واستنتجنا منه جوج ديال القواعد. C'est possible aussi de dire que نستنتجوا حاجة واحدة أخرى اللي هما بساط. مثلا نقدر نقول باللي الفيكتور AI est égal 1 demi من الفيكتور AB. AI كتساوي واحد على جوج نص ديال الفيكتور AB. دو ميم راه نقدر نقول باللي IB est égal 1 demi الفيكتور AB. Donc et comme ça, حنا درنا les propriétés nécessaires concernant milieu d'un segment et définition vectorielle. ممكن نستنتج d'autres propriétés ولكن غادي نخليوهم les exercices. Toujours je n'ai pas de commentaires malheureusement. Je n'ai pas de commentaires, je n'ai pas de réaction concernant هذا اللايف هذا. نتمنى من الله تكون الوليدات اللي متبعين معايا يكونوا فاهمين بعدا شنو كنقولوا، يكون هادشي هذا كلير باش يمكننا نستافدوا من الحصه. عندنا دو شوز à expliquer اللي هما vecteur collinéaire et point aligné. vecteur collinéaire يعني متجهتان مستقيميتان و point aligné نقط مستقيمية. Donc c'est facile d'expliquer هذا le point هذا parce que déjà راكم شفتوها، غادي نشرحها لكم ان شاء الله بحول الله وقوته. en attendant لي غومارك ديالكم، وراني كنحاول نوقف شويه اللايف باش اللي بغى يكتب شي حاجه يكتبها. et bien sûr الفيديو غادي يبقى بحول الله وقوته في الفيسبوك ان شاء الله، وغادي يكون في لاباج ديالنا في اليوتيوب، غادي نديرو في لاباج في اليوتيوب ان شاء الله بحول الله وقوته، باش اللي بغى يرجع يزيد يستافد منه يرجع يستافد، ما كاين حتى مشكل. Si jamais كانوا des remarques concernant l'horaire ديال la séance مكاينش مشكل، تقدروا تقترحوا عليا الوقيت اللي تكونوا فيه حاضرين. انا قلت باللي مع الصيف مع الظروف هذه يكون بالليل حيت كلشي كيكون فينا فايق، كيكون كلشي سوف سي يكونوا الوليدات برا ماشي في الدار. جو ميكسكوز كونسيرنون سو كا، ولكن جو بونس باللي سي اوبليغاتوار علينا نحاولوا نقراو، لان ما بقى لكمش غادي تدخلوا ان شاء الله 7 في شهر 9، سكيفي خصكم تبداو تقراو شويه وليداتي باش يمكن لكم تدخلوا على أهبة استعداد. الوغ غادي نزيدو ليكسبليكاسيون ديال بارتي جديده اللي هي سيدي دو فيكتور كولينيير. Alors maintenant on va expliquer vecteur collinéaire. Je m'excuse على الخط
راني غادي نشوف ان شاء الله شي حل هاد المسألة هادي باش يمكن لي نبقى نكتب مزيان. الوغ فيكتور كولينيير بالعربية متجهتان مستقيميتان. الوغ تو سامبلومون لا ديفينيسيون كتقول لك بلي الا لقيتي واحد الفيكتور u est égal k مضروبة في الفيكتور v صافي، هنا ممكن تستنتج تو سامبلومون ان u et v sont collinéaires. صافي، دونك تو سامبلومون الا لقينا u فوا v u كتساوي k فوا v، وحده فيهم كتساوي شي عدد مضروب في الثاني، alors je peux dire que les deux vecteurs sont collinéaires. Exemple, tout simplement نقدر نلقى u كتساوي moins 3 sur 2 v، ou là dans le premier exemple, deuxième exemple, v est égal 4 u كتساوي 4 v عفوا كتساوي 4 u. Alors les deux cas, je peux dire que les deux vecteurs u et v sont collinéaires. La définition des points alignés هي راه نفس الحاجة. donc point نقط مستقيمية، d'accord. donc point aligné هذه n، je m'excuse toujours. alors point aligné نفس الحاجة tout simplement إلا لقيت بلي الفيكتور AB est égal واحد K في الفيكتور AC. Faites attention, on doit avoir un point commun. ماشي بالضرورة تكون نفس l'origine، ولكن المهم يكون عندنا واحد النقطة مشتركة. Si jamais on a un point commun, alors on peut dire que